مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام. يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا خويا الخدام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه حاجة تحكي على العائلة كيفاش تتعايش مع بعضها فرد دار. أوكا هنا معناتها النساء تحضر في الماكلة. أوكا كالعادة الفرن ديما الحاجة اليدوية موجود غاديكا، أو قاسي طيب الفطور وما قاسين يحضروا، فهمت؟ الفوق، أوكا السيد باك النول اللي نعملوه ساعات في الدار هكا يصنعوا به الزرابي وشوية، الملحفة متاع قبل يقولوا لها الملحفة، أو المدرج منين يطلع لها، فهمت؟ وهذوما البيت متاع الخاص بالجد والجدة، بيت خاص بالجد والجدة، أو في الكتاب يقرأ فيه، فهمت؟ أو يطالع في قصة، الضوء كما قلنا بالشمعة. وهذوما معناتها تقريبا أزواج جدد وعندهم مولود جديد. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخذ منك صورة، واللي ياخذ منك صورة ويصنع أفلام.